ايه اللي جرى لك؟ في ايه؟ انا كويس. في ايه؟ ايه اللي حصل لك؟ شيرين، انا عايز اقول لك على حاجه. انا اسف. اسف على الايام الصعبه اللي انت عشتيها بسببي. على التجربه اللي انت ما اخترتيهاش. انا تعبتك قوي. وجاي اقول لك حقك عليا. ووحشتيني. والولاد وحشوني. وبيتك وحشني. أنا مش عارف أكمل من غيرك. لما بعدت شفت الصورة أحسن. أنا فاهم طبعاً إن أنتِ ممكن تقولي لي لا. وأنا مش قادرة. بس ما قدرتش. كل اللي أنا حاسه لازم تعرفي. والله يا شيرين. والله ما قصدت أذيكي أبداً. ولا ضايق. خلاص يا رب، خلاص. لا لا، أرجوك اسمعيني للآخر. فكري واديني فرصة. فاهمك ومصدقك. وهم أنا كمان غلطت. غلطت كتير وهم. ما كنتش عارفة قيمتك. لما بعدنا عن بعض أنا عرفت قد إيه أنت حد مهم قوي في حياتي. عرفت كمان إن أنا بحبك. بحبك يا رؤوف قوي. يعني مسامحني؟ أنت اللي مسامحني؟ ها؟